أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم الله الله ولكن رسول الله وخاتم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين بكل شيء عليما. سبحان الله ما شاء الله اللهم زد فزد. اذكروا الله ذكرا كثيرا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم. سبحان الله. وملائكته ليخرجكم من
سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. سبحان الله. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله. سبحان الله. وبشر المؤمنين. سبحان الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. سبحان الله. وبشر المؤمنين. وبشر وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح الله إذا سبحان الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سبحان الله. صدق